السلام عليكم الكبيدات، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بصحة جيدة وتكون اموركم كلها طيبة ان شاء الله. توحشتكم بزاف بزاف وعارفه بلي طولت عليكم الغيبه، ولكن واخا هكاك راكم في البال. وديما كنقول غادي نحاول انني ندير المونتاج ونشارك معكم الفيديوهات اللي كنصور، غير سمحوا لي البنات. المهم اليوم جيت بواحد الفيديو جديد. هذا الفيديو البنات تصور هذه مده قديم، يعني ماشي عندي فيديو جديد، ولكن لقيته قلت علاش لا ما نبارطاجيهش معكم. زعما قلت انني صورته وتعبت عليه، علاش لا ما ننزلوش يكون عندي في القناة ونقدر نعطيكم حتى نتوما افكار. المهم البنات، هذه واحد الحفيله ديال 7 شهور، اللي حفيله بسيطة اللي كنا قررنا اننا نديروها لصاحبتنا اللي دابا تبارك الله هي ولدات، والله يكمل عليها يا ربي وتربى في عزها ان شاء الله البنوته ديالها. المهم البنات، هذا الفيديو هذا كنا اتفقنا اننا نديرو حفيله ديال 7 شهور ونديروها ب le thème يكون قديم. كنت اقترحت عليهم اننا علاش لا ما نديروش في فيديو ولكن يكون باللباس التقليدي، داكشي قديم، ال look كامل يكون قديم. وفعلا داكشي اللي كان هو اننا حاولنا اننا نديرو داكشي اللي قدينا عليه. هنا البنات انا تكلفت باش ندير دوك البطاقات اللي هكا اللي كيكون اختاريتنا نديرو فيهم دوك العكر، داك القديم، هو ماشي عكار الفاسي ولكن المهم داك العكار القديم نديروهم هكاك في دوك البطاقات. طبعتهم وغادي نلصقوا فيهم دابا نلصق فيهم دوك العكار. تكلفت انني نصايب flan ديال الشمال اللي هو صايبته بالليل وباش يبرد، راكم عارفين كيبغي انه يبرد. ودابا البنات دزت كنوجد هاد البطاقات هادو، في نفس الوقت غادي نوض باش نوجد راسي. قبل ما غادي نوجد راسي، كما كتعرفوا هادشي في العشية وغادي نجي عيانه، قلت علاش لا ما نصبش الحريره. وغادي ندير البنات حتى الحريره ان شاء الله نصبها ونخليها تبقى غير ندورها باش نجي دغيا دغيا ندورها للعشاء. ايوا صافي، هانتوما كما كتشوفوا البنات هكا غادي يجيو البطاقات، كيجيو زوينين بهاد le thème هكا، وكنتمنى تعجبكم الفكره. هي ماشي فكرة قديمه، المهم حاولت انا نطبقها ونشاركها معكم. هنا البنات دزت كنصب الحريره. خلاص كما كتعرفوا درت مطيشه، القزبر، معدنوس. غادي ندير البنات واحد الطريفات ديال واحد العظيم ديال اللحم مع شوية ديال الشحمه، وغادي ندير السمينه. المهم نصيب ديال الحريره مغربية وصراحة كلشي كيعرفها. غادي ندير البزار وسكينجبير، والمهم نصيب العادي ديال الحريره. وهنا البنات دزت باش غادي نشارك معكم اللبسه اللي غادي نلبسها ونخليكم مع الفيديو. هنا فيها التحتاني ديالتها هكا كيجي بالسلسلة، كيتسد بالسلسلة من اللور وهكا. هانتوما الكميمات كيجيو ما فيهمش كاع لا ربع لا حتى شي حاجه. وغادي نحزم البنات معاها واحد المضمه، نوريها لكم. هاد المضمه البنات نتاع الوالدة ديالي ديال النقره، وكانت خلاتها عندي، كانت جات بقات عندي هنايا. ايوا والصراحة ما عمرني استعملتها اليوم حيت ما تنلبسوش هادشي القديم. اليوم قلت غادي نديرها ان شاء الله. المهم هادي راه نقرا نتاع الوالدة ديالي، غادي نخدمها اليوم، هي اللي غادي نلبس. غادي ندير الشمار les accessoires، غادي نحاول ندير شوية les accessoires قدامين، لويزا ندير واقيلا الحوايج قد لويزا، ما عرفتش حتى style ديال الشعر مازال ما عرفتش واش ندير ضفيرات. بغيت ندير دوك الضفيرات اللي كيتحزموا كيف بحال هكا، ساعة من الصباح وانا كنحماق معاهم ما بغاوش يتقادوا لي. المهم انا دابا غادي نمشي نصايب شوية وجهي، نقادو، ندير غير شي حاجة هكاك مكياج خفيف. غادي نكحل عيني حيت انا ما مولفاش كنكحل عيني، ولكن نشوف حيت ما كنكحلوش ما كيجيش معايا عيني صغيورين بالحق. دابا قلت انا زعما الناس شحال هادي كانت كتكحل وهذا، نشوف نكحل الا جا معايا. المهم غادي ندير داك المكياج البسيط القديم. المهم البنات التحتاني كيجي هكا، هذا الفوقاني البنات. خلاص شنو وريتكمش البنات المكياج. شوفوا البنات المكياج، حاولت ندير شوية البيض باش نكبر شوية عيني ونكحل هكا عيني. درت واحد الشريطه les cils، درت هنايا واحد الخطيطات، درت هنا خلص ال gloss ولكن مازال غادي نعكر فوق منه. ايوا صافي، هي شعري اللي البنات مازال ما عرفتش غادي ندير فيه. المهم البنات، كي جيتكم انا وقريناتي، شوفوا لاستيك، غادي نجمعهم بهادي. دابا البنات جا الوقيته اللي نديرو فيها هكاكار ديالنا. صافي هادشي هادي البنات غادي نجمع بحال هكا. انا صافي واجدة. كيجيني هذا هو هذا جا زوين. داكشي ديال الصغار. ايوا صافي، les accessoires ديالنا، خويتمات ومكينات. ودابا البنات غادي نشارك معكم الطبيله ديال الحنة. قبل البنات هو ان صديقتنا ما كانش فراسها نهائيا بان غادي نديروا لها الحنة ديال 7 شهور، حتى جات وتفاجات بهذا الشيء هذا وبدلات حويجاتها، والمهم قديناها وداك الشيء. كانت صراحة مفاجاة اللي هي زوينة بزاف، اللي كان كلشي مساهم فيها، كاع الناس اللي عزازين عليها والناس اللي كيبغيوها كلهم كانوا مشاركين في هذه الحفلة هذه. وهنا البنات كنشكر حلويات شروق على la tarte زويونه اللي كانت بنينه وزويونه. وكما كتشوفوا هذه هي الجليسه ديال الحنة، كنا باغيين جليسه تكون جليسه بلديه على حقها وطريقها، داكشي قديم تقليدي. وخلاص هنا كما كتشوفوا بعد ما جلسنا كنشطو وكنضحكوا، كانت الاجواء، المهم الصراحة كانت الاجواء زوينة بزاف، دازت عشية غزاله بالمع. خياله دايما معايا مش يخطر قدامي خياله، ما همشي بلايا يرد عليا سلامي خياله. ولا سارة سيزاريان ودابا غادي نختموا الحفلة ديالنا بعشيوه اللي هي زوينة كما شفتوا معايا هنايا، شلاضه بريستيج. واكيد ما يمكنش تكون شي مناسبة وما يكونش فيها الدجاج بالدغميره، كان بنين وزوين والصفة بريستيج جات غزاله. واكيد كنختموا ديما العشيوه ديالنا بواحد ال dessert. هنا البنات درت هذا هو ال dessert ديال الشامه اللي قلت لكم درتو. هنا كان عندي ال moule غير صغير، كبير، داكشي باش كبانت حاضره، كيخصها ال moule يكون شوية كبير. وخلاص البنات، هنايا سالا الفيديو ديالنا اكيد، وهنا موصلاني صاحبتي وغادي بالنشاط. كنتمنى من الفيديو ديالي الاعجاب ديالكم، شكرا على حسن المتابعة، كنتمنى ان شاء الله ما نطولش الغيبة عليكم، وعذروني وسمحوا لي الا حطيت لكم فيديو اللي.